السلام عليكم، واش راح تكونوا بخير وعلى خير. دوك نلعبوا دروك un des mouvements les plus difficiles في ال programme تاعكم تاع ال dorsaux، وواحد من les mouvements اللي يخليكم vraiment الظهر تاعكم يت explosa، يطرطق، يولي يفرع، تولي parasol في البحر، يوليو كي يشوفوا فيك تغطي لهم الشمس، راك فاهمني. mouvement مليح بزاف mais صعيب، d'accord. donc نعمل لكم la première partie اللي حنا ماشي نلعبوها دروك mouvement en libre، ومن موراها دوك نلعبوا le mouvement في ال guidé، d'accord. في ال guidé les débutants تعاونكم la charge اللي عندكم هذه ال machine عندكم في الصاله. donc les tractions ها دي barre مسرحه، d'accord. القبضة ما تحلوش بزاف، حلو كيما في tirage vertical، d'accord. راكم تشوفوا يديا هنا راني عامل la largeur تاع les épaules، كيما راهي زيد لها شوية largeur تاع les épaules، كيما راهي زيد لها شوية، ها largeur تاع les épaules كيما راهي زيد لها شوية، ها هذه عندي القبضة تاعي، d'accord. كيما راني هنا ن plier les genoux، راكم تشوفوا رجليا ن plier ها، ما نخليهاش ن plier ها. علاش ن plier ها؟ ن plier ها باش يكون عندي l'équilibre، باش رجلي ما تبقاش تمشي وتجي كي نكون نلعب. c'est très important هذا le détail. donc كيما راني هنا نقبض، نحل شوية على حساب القبضة ديالي، ن plier ونطلع، نهود نهود نهود، وهنا كي نهود نحل مليح ظهري، هنا نخلي ظهري ينحل، هنا يدي تقعد toujours fléchie شوية، يدي ما نسرحهاش، نخليها toujours شوية fléchie، بصح ظهري هنا ينحل مليح باش le dorsaux تاعي يت étira غاية، parce que le muscle في l'étirement تانيك تما ي développa، c'est un des facteurs تاع l'anabolisme musculaire. donc كيما راكم هنا، d'accord، ن plier رجلي ونطلع ونهود، وهنا نخليه يت étira مليح، شوف راهم étiré غاية، ونعاود لها deux، وهنا راكم تلعبوا les tractions تاعكم بال libre، très important، attention، chauffez مليح قبل ما تبداو هذا ال mouvement راه واعر هذا. نفوتوا la deuxième partie، ال mouvement الاول mouvement بال libre. دروك الا انت tu es encore débutant ومازال ما عندكش assez de force في les bras و les épaules اللي يخليوك تطلع راسك، تلعبها هنا في ال guidé. alors ال guidé هاد l'appareil normalement كامل عندكم في الصاله، كيما اللي راني هنا نهود ال machine تاعي ون régler la charge. donc la charge كيفاش تعمل؟ كيما راني هنا، d'accord، نبدا كل خطره واش نعمل، نبدا نقص شوية la charge. راكم تشوفوا كي نقصت la charge شوف طلعت، voilà. donc نتوما à chaque fois باش progresser تبداو تنقصوا، تطلعوها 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 تطلعوها، au fur et à mesure راكم ت muscler و، au fur et à mesure راكم تربحوا la force، au fur et à mesure تصيبوا راسكم تبداو تلعبوا traction بال libre. donc كيما راني هنا في l'exemple تاعي، voilà، عملت la poulie نطلع، ça y est la même chose. واش نعمل؟ نحط les genoux تاعي هنا، ها هو نحط les genoux، hop، نهود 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 كيما les tractions غير كيف كيف، ونطلع 1 2، وكي نهود هنا لتحت ن étirer مليح كالعادة. هنا ظهري خصني يتفلق، هنا ظهري كامل ي étira، d'accord. ها هو هذا 3 4 5. حاجة مهمة بزاف كي تجيو طالعين هنا صحاب bien sûr عسوا ريسانكم باش la charge ما تلطخش، hop voilà. كي تجيو تلعبوا les tractions تاعكم en général، que ça soit في ال libre ولا في ال machine، كي تطلعوا ما تطلعوش هكذا مسرحين، طلعوا وخرجوا ال pec تاعكم، شغل كي تطلع طلع بال pec تاعك للسما، ها هو hop. وهنا راكم تلعبوا les mouvements تاعكم باحسن طريقه ممكنة.